من أجمل أكلات الصيف هي البيتزا. بيتزا بحجم عائلي تكفي العيلة وعيلة العيلة. بكيلو دقيق هتعملي بيتزا كتيرة جدا، هتعملي حوالي 4 بيتزات لارج كبيرة. هقولك مقدار الكيلو. أنا شيرين حمدي ودي قناتي، ولو عجبك الفيديو متنسيش اللايك، والأهم اللايك هو ذكر الله لا إله إلا الله. طول الفيديو بعد الفيديو قولي لا إله إلا الله. أنا هقولك مقدار كيلو واحد بس من الدقيق. بتحطي في البداية معلقة كبيرة هرمية من السكر والسكر بودر، عليهم معلقتين كبار من الخميرة الفورية، عليهم كوبايتين من الميه، والميه هنا تكون دافيه دافيه بس مش سخنه، علشان لو سخنه هتبوظ لك العجينه. قلبي السكر مع معلقتين الكبار الخميره الفوريه مع كوبايتين الميه الدافيين، واستني كده عليهم لحد ما تطلع تختبري سلامه العجينه، والميه كده تبدا ترفع معاكي شويه ويظهر فقاعات. نزلت كمان بعلبه من الزبادي. الزبادي بيساعد على طراوة العجينة كده ويخليها هشة أكتر وطعمها ومذاقها أحلى. نزلت كمان بكيلو من الدقيق. كيلو من الدقيق بيكون 8 أكواب من الدقيق، اللي هو بمعيار مج شاي العادي، اللي هو بيكون الكوباية تقريبا 250 ملي. نزلت كمان بمعلقة صغيرة من الملح، عليها معلقة من البيكنج باودر أو كيكشف، معلقة كبيرة بس ما تبقاش مليانة قوي، يعني ما تخليهاش رمية، هي معلقة حلوة قوي تخلي العجينة حلوة ومتوازنة. هحط كمان معلقة كبيرة من الزعتر. شفتوا بقى المقادير سهلة قد ايه وبسيطة. اخر حاجة هحطها معايا نص كوباية من الزيت. اي نوع زيت متوفر عندك ينفع، بس طبعا يفضل زيت زيتون، ومش متوفر مفيش اي مشكلة، حطي زيت طبخ. هقولك المقادير تاني. معلقة كبيرة هرمية من السكر، والسكر هنا كان حبيبات، عليهم معلقتين كبار، معلقتين كبار يعني تقريبا لكل كيلو من الخميرة لكل كيلو من الدقيق كيسين كاملين من الخميرة الفورية. قلبتهم كويس جدا، وبعد كده حطيت كوبايتين من الميه هنا كانت دافيه، ونص كوبايه من الزيت، وعلبه من الزبادي، و8 اكواب من الدقيق. بس دايما يبقى خلي كده شويه دقيق من الكيلو على جنب. ليه على جنب؟ علشان ممكن العجينه تضطر منك بزياده. هبدأ بقى أقول بسم الله، وطبعا ما تنسيش الزعتر والبيكنج باودر معلقة كبيرة، وكل مقادير وصفاتي هتلاقوها أسفل الفيديو بمشيئة الله في صندوق الوصف. هبدأ بقى في العجان كده، هبدأ إن أنا أعجن، ولو لقيت العجينة مش راضية تتلم، معنى كده هو يبقى المية بتاعتي قليلة. هحط كده هو كوباية جنبي، وهبدأ إن أنا أنزل بالتدريج مية. المية كلها اللي أنا استخدمتها كانت كوبايتين ونص من المية الدافية. حاولي بقدر الامكان العجينه بتاعتك تكون طريه وفي نفس الوقت ملساء. لو انت حابه عجينه البيتزا تبقى طريه بزياده، يبقى طري العجينه ممكن تحتاجي لها كوبايتين ونص، وزياده معلقتين كبار كده هم من الميه، مع كل المكونات اللي انا قلتها لك، اللي هي نص كوبايه من الزيت، اللي هي كمان معاها علبه من الزبادي. كل السوائل دي او كل الحاجات الاضافات دي بتطري لك من العجينه. بصوا بقى العجينه هنا اهو، طبعا هي لسه محتاجه، احنا عايزينها يعني ايه تتظبط كده وتلتف كده حوالين العجان، والعجان بتاعي ينضف من كتر العجن. ممكن طبعا تعجنيها على ايديكي لمده 15 دقيقه. في البدايه خلاص بتبدا ان هي تكون ملزقه كتير جدا معاكي، او ملزقه جامد في ايديكي، وبعد شويه هتلاقيها بدات تفصل من ايديكي. استعيني بس بالله كده اهو، وابدأي بقى لتي واعجني كده اهو براحتك خالص من 10 دقايق ل 15 دقيقه. بعد ما هعجنها، في ملحوظة حلوة جدا او ملحوظة لازم تاخدي بالك منها، ان احنا لازم نسيب العجينة تختمر كويس جدا. يعني لو احنا في الصيف سيبيها ساعة الا ربع مثلا، سيبيها كده لحد ما يتضاعف حجمها وتلاقي الفراغات مالية العجينة جدا. كده تمام الى حد ما، يعني محتاجة ايه عجن كده شوية صغيرين جدا. بصوا فيها اهو سنة تلزقها، هكمل بس عجن دقيقتين كمان وخلاص. على كده هبدأ ان انا اغطيها. من عوامل نجاح العجينة انك تسيبيها تختمر. ممكن تبقى كل مقاديرك صح وعجنتيها وتعبتي فيها، بس علشان انتي ما حطيتيش كتير، ما سبتهاش تختمر براحتها، ما قعدتش ساعة او في الشتاء، او ساعة ونص كمان في الشتاء، ولو في الصيف نص ساعة وطالع ساعة الا ربع، لحد ما تضاعف حجمها كده وتبدأ ان هي تكون حجمها كبير جدا، هي كده تكون اختمرت. بصي بقى كده اهو خلاص ما بقتش تلتصق بايديا، يعني فيها سنة تلزقة خفيفة جدا. هركنها بقى كده، هو هبدا اغطيها، وتعالوا هبدا بقى اغطيها بستريتش رول او باي كيسه عندي، وفوقيها فوطه. انا هحطها جنب الصلصه هنا كده في عين بوتاجاز قريبه، علشان تاخد سخونه سخونه البوتاجاز بتاعتي وتختمر اسرع. شويه زيت بقى عليهم معلقه صغيره مليانه من الثوم. حطيت هنا اهو الطماطم. بتحطي قد ايه طماطم؟ يعني تقريبا 7 8 طماطميات. لو انت هتعملي كيلو من الدقيق، ممكن تحطي صلصه، ممكن تحطي كاتشب،
الخشب المتوفر عندك. كان عندي هنا طماطم انا كنت مفرزاها معاكم، حطيتها وحطيت عليها معلقه صغيره من السكر عشان حموضه الطماطم، وحطيت كمان شويه صغيرين من البابريكا عشان كده هو يبقى لونها احلى، فلفل اسود وكزبره، وكمان هضيف شويه كده هو من الكاري، شويه صغيرين جدا من الكاري، بصل بودر وتوم بودر، وهحط كمان بهارات فراخ بتحليها جدا لانها فيها زعتر وفيها روزماري وفيها كده خلطه حلوه جدا لبهارات الفراخ. هسيبها بقى تتسبك دي على الماده الدهنيه تبدا انها تطفو، وكل الميه اللي في عصير الطماطم او في الصلصه دي تبدا انها تروح تمام. بصوا بقى العجينه ما شاء الله ضعفت مرتين. كيلو دقيق بيعمل 4 بيتزات من الحجم اللارج، يعني الصينيه اللي هي مقاس 30 بيعمل 4 بيتزات. لو انت بتحبيها رفيعه، بتحبيها مش رفيعة قوي، بتعمليها يعني ممكن تعمليها 3 كبار و2 صغار، تعمليها عفوا 3 اكبر مقاس، وممكن تعمليها اكتر من كده كمان لو انتي بتحبيها رفيعة بزيادة. الصينيه دي او الصاج دوت مقاس كبير، انا حطيت فيها كده بمقدار كويس، وهبدا ان انا على طول افردها. بصوا هي كده هو محتاجه انها تريح شويه، بتتفرد بسهوله اكتر، تتفرد بسهوله اكتر. انا هسيبها كمان على الصينيه بتاعتي تتفرد شويه او تختمر شويه على الصينيه، وبعد كده هبدا اغرز فيها الشوكه علشان ما تنفخش بزياده في الفرن. في الوقت ده انا مسخنه الفرن، وهبدا ان انا احط على طول او افرش على طول الصلصه الحلوه بتاعتي دي. بصي بتفردي بقى الصلصه كده اهو بفرشه بيكون شكلها احسن. مقطعه بقى فلفل اخضر، عندك فلفل الوان حطي، المتوابل كل الحاجات اللي في التلاجة حطيها، شويه زيتون اخضر كده كنت مخللاه ورحت مقطعاه، ما كانش عندي الزيتون المخلي، شويه بصل. وادي هنا هو بقى الصاج التاني. طبعا اللهم بارك انا عامله 2 كيلو، عملوا صاجين كبار وصينيتين حجم صغير، يعني ما شاء الله عملوا كميه كبيره جدا. الصاجين دولت مقاس كبير، مقاس 40 في 60، يعني ما شاء الله بيعملوا، لو احنا قسمنا الصاج على 2 يعني تقريبا عملوا حوالي، او على 3 كمان بيعملوا حوالي 6 صواني. اللهم بارك. ابتديت بقى ان انا افردهم كده، وتحطي في صوابعك الحلوه شويه زيت، وتبداي تفرديها، غرزيها باي شوكه بقى كده عشان ما تفردش معايا. في الوقت ده انا مسخنه الفرن بتاعي على درجه حراره وسط، بس لازم تسخني الفرن. هحط الصلصه وهبدا ان انا افردها كده اهو بشويه من صلصه الطماطم الحلوه دي. صلصه الطماطم اللي بالثوم ريحتها تحفه ملهاش حل، اتمنى انك تجربوها وان شاء الله هتعجبكم. شرايح طماطم، شرايح بصل، شرايح زيتون، اي بقى حاجات متوفره عندك. مش هحط دلوقتي الجبن، هحطها بس لمده تقريبا يعني تقريبا تلت ساعه كده لحد ما القاعده بتاعه الصواني بتاعتي تحمر. وطبعا بطني الصواني بتاعتك بشويه زيت كده وحلوين. تعالوا بقى نشوف. بصوا ده بعد تقريبا تلت ساعه، طبعا كل واحده على حسب فرنها ممكن تقعد وقت اكتر من تلت ساعه. بصوا لونها احمر من تحت كده. بقى شويه جبنه موتزاريلا، شويه جبنه شيدر، شويه بشر رومي، المتوفر عندك. مش متوفر عندك جبنه ولا موتزاريلا ولا رومي، مشي حال ولا شيدر، مشي حالك وحط لها شويه جبنه قديمه زي الافران، هتبقى والله رهيبه وطعمها زي الفل. بصوا بقى يعني كل اللي قاعد معاكي وهياكل البيتزا دي هيقولك احلى من بره. هاتلهم شويه كاتشب بقى، كيس كاتشب الصغيره دي ولا علبه كاتشب كده، وحطيها جنبيهم وعيشيهم جو المطاعم. بصوا بقى الجمال. بعد طبعا ما القاعده بتاعت الصينيه بتاعتي احمرت كده وبقى لونها حلو، هبدا على طول اشغل الشوايه بتاعتي وبس كده، والصواني بتاعتي هتكون جاهزه للاكل. وطبعا بتتقدم سخنه كده اهو، ممكن تقطعي جنبها بقى شويه خيار، اي حاجات او اي مشهيات جنب البيتزا الحلوه دي. يا رب فيديو البيتزا النهارده يكون عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش اللايك، والاهم اللايك هو ذكر الله لا اله الا الله. جددوا ايمانكم بلا اله الا الله. تعالوا بقى نشوف البيتزا. طبعا بتتقطع او سخنه، وانتي بتشغله الشوايه خليكي جنبها عشان ما تخليش الجبنه الموتزاريلا تحمر. يعني هي الجبنه الموتزاريلا في كل المحلات بتبقى لونها فاتح كده. بصوا بقى طريه جدا هشه رهيبه. يا رب الفيديو يبقى عجبكم. ما تنسوش اللايك، والاهم اللايك هو ذكر الله. شكرا ليكم والسلام عليكم.